السلام عليكم، صباح الخير، صباح النور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. المهم البنات كما شفتوا معايا اليوم راني فايقه بكري، غنشارك معكم الروتين الصباحي ديال هاد الايام. كما قلت لكم في واحد الفيديو، قلت لكم غنقاد نعاسي، غنولي نعس بكري باش نفيق بكري، وهذاك الشيء اللي درت البنات، وليت تنعس بكري وتنفيق بكري. هاد النهار فقت مع 5 ديال الصباح، غير هو ما نص ديك الساعه، بقيت واحد نص ساعه في الفراش. كان غير غوين الشيطان هاد النهار، ولكن نعس الشيطان ونط مع 5:30 تقريبا. نط بقيت جمعت البيت ديال الناس، وجمعت واحد الحوايج كانوا عندي ديال الصابون، غير هو ما صبنت ما والو صافي. حتى داز الوقت ووصلت الوقيته ديال الفطور. كما شفتوا معايا راني نوجد واحد الحريشه. كنت غنخرج ناخذ هكا كومير ولا خبز من الزنقه، حقاش ما كانش عندي الخبز في الدار صافي. وانا في الاخر نقلبها حرشه، قلت اللهم ندير شي حريشه نفطر بها هكا سخونه. كما شفتوا معايا راه ديجا مشاركاها معكم، راه فيهاش بزاف ديال التعقيدات، غير السميده، الزيت، سكر، واحد المعلقه وشويه ديال المليحه وخماره صافي، ونص خماره، نص ديال الخماره، وتنخلطها بالحليب. بعد مرات تنخلطها بالماء الا ما كانش عندي الحليب صافي، وتندهن هذيك المقيله بشويه ديال الزبده، وتنكون ديجا راني ناقصه واحد شويه، واحد الطبيتين كما تشوفوه، ناقصه فاش بس السميده بالزيت والسكر ومليحه. تنخليها ندردرها من الفوق ومن التحت صافي، وتنحطها على عافيه مهيله. غير هذيك المقله كبيره الصراحه، خاصني شي مقيله صغيره البنات، عرفتوا خاصني مقله صغيره، وخاصني كوكوط صغيره، وعرفتوا شنو خاصني شي حاجه اخرى صغيره والله ما عرفت. هاد ثلاثه، مهم ثلاثه ديال الحوايج تيمحنوني. تيجيو هكا كبار ما عرفتش فين كنت نفكر النهار الاول فاش خديت هذاك الشيء، خديت كلشي كبير بحال معايا 10 في الدار. ايوا صافي البنات، حطيتها طيب على المهل، وحطيت الماء يطيب حتى هو باش نعمر اتاي. انا ضروري اتاي في الصباح، ما يمكنش ليا نفطر بشي حاجه من غيره. ماشي من المحبين ديال القهوه، ما تنشربهاش بتاتا، ولا قهوه وحليب ولا حليب فايض ولا شي حاجه. ضروري اتاي ويكون بالنعناع، الا ما كانش النعناع ما تنشربوش بتاتا حتى هو. دابا غندوز نعمر واحد البريري ديال الاتاي. كما تشوفوا البنات، البريري صغير صغير، 2 كيسان، ما كاينش الثالث والو. الحريشه راه علين طيب، حطيت الطيب غير على العوينات، تطيب على المهل، تطيب من الداخل مزيان ومن برا تتحمر، تجي زوينه بزاف بزاف، احسن من ديال الزنقه ب1000 مره البنات والله العظيم. غير جربوها زعما، اللي ما تتزعمش على الحرشه، جربي هاد الطريقه غتعجبك بزاف بزاف. غير هي فاش تكوني تخلطيها ما تعجنيهاش، تخلطيها غير بصبعانك باش تبقى هكاك السميده حرشه، وجريها واحد شويه، خليها تشرب، وردي عليا الخبار والله العظيم ما غتبقاي تفاكي معها، غتولي يوميا توجديها. عارفوا البنات واحد القضيه، انا ما كنتش نفطر، كانت زعما فاش نكون بوحدي في الدار ما كانش معايا راجلي زعما باش يفطر معايا، ما كنتش نفطر بتاتا. ولكن من نهار حملت ما تنزقش الفطور، ما تنقدرش نوض فيا السخفه، ضروري الفطور هو الاول، عاد نبدا نهاري. وعاد انا في بحال في هاد الوقيته اللي ما تكونش معايا راجلي في الصباح، ما تنتعطلوا في الغداء، يعني راه ممكن نتغداو حتى 3:30، بعد مرات حتى 4، وكتنبقى جيعانه النهار كامل، تنوض ناكل غير تفاحه ولا بنانه ولا شي حاجه، تنبقى النهار كامل تنتساخف حتى الغدا. ولكن دابا حيدت الحمد لله.
حطيت الفطور ديالي فوق الطبيله كما تشوفوا. الشميشه يلا بدات طالعه، يلا بدات تتخرج. وخدمت التلفازه، درت سوره البقره، خدمت القران، تنطلقوا في الدار وتنتصنت ليه انا النت. تحيد ليا كاع الافكار السلبيه والطاقه السلبيه، وتنحس بالراحه والطمانينه وبطبيعه الحال الطاقه الايجابيه، وتنبدا نهاري مزيان وبخير وعلى خير. عنايه بالنفس ديالي هي اول حاجه. بعد مرات تنديرها الصراحه قبل الفطور، فوا تنفيق تندخل نديرها هي الاولى، عاد تمشي الكوزينه. واليوم بالضبط درتها حتى فطرت. غسلت سنيناتي بمعجون اسنان ديال الكخيس، ومن بعد نظفت البشره ديالي بلا موس نيفيا، هاد الغوز ديال لا بوسونسيبل. ومن بعد رطبت بلا كور، ولكن صافي سالا ليا غنبدلو واقيلا. اخر استعمال كان ليه اليوم غير ديال النهار، اما ديال الليل راه مازال فيه. ورطبت فمي بلا بيلو. هادشي تنديرو بشكل يومي 2 مرات في النهار، في الليل وفي الصباح. ودابا غندوز المسكي كما تيقولوا، غندوز للشقه. غير هو البنات ما شاركش معكم كلشي حقاش ما عنديش هذاك التخيبي، واقيلا راه قلتها لكم في لقطه. ما عنديش هذاك الكبير، فوا غنشري غنولي نشارك معكم كاع هادشي اللي تندير في الصباح ولا في النهار كامل، باش تنظف باش تنغسل كيفاش تندير هذاك الشيء. ان شاء الله غير نشريه وانا معكم. دابا صورت بايدي وتادب صافي وانا نحبس. كما تشوفوا بديت بيت الناس هو الاول. بديت نمسح الغبره تدخل لينا حنا يوميا، واخا نمسحوا يوميا تلقاو الغبره. خريبكه معروفه بالفوسفات وهذاك الشيء. علاش عندنا الغبره ما تتحيدش من الدار. تمسح بلانجات حقاش هاد البيوت الناس ديال تركيا ما تيبغيوش الماء، الا قاسم الماء تيتفكوا. صافي الزاج تنمسحوا بواحد البابي ديال الكويزين مع هذاك البرودوي اللي كنت وريتكم ديال الزاج. مسحت الدار كامله من الغبره. عندنا الغبره تطير في خريبكه ما تنعرفوها منين تدخل. يوميا خاصنا نمسحوا ونلقاو الغبره يوميا. صراحه كنت بغيت نشارك معكم كل شيء، ولكن ما عنديش هذاك التريبي الكبير. التليفون تيعذبني، انا تنشقى وانا تنصور تيعذبني. مشيت والبارح بغيت ناخذه ولقيت غير ديال الكاميرا، وانا عندي غير التليفون. وصيت السيد قال لي بلا اليوم غيجيبوا ليا. انا غنمشي نشوفوا اليوم ان شاء الله. وهنا قدام غنشارك معكم لي برودوي اللي تنستعمل الشقه كيفاش ندير ليه. غيكون عندي زعما فيما بغيت نحطو ان شاء الله الا جابوا اليوم بطبيعه الحال. دابا غندوز نطيب الغدا. انتو شاده ظهري ولا تيضرني بزاف ظهري هاد الايام. غندوز نطيب الغدا. غنطيب واحد الطويجين. هاد الايام جانا الشهوه ديال الطواجن. تقريبا دابا شي 3 ايام وحنا تناكلو غير الطاجين ان شاء الله. البنات من هنا قدام غنوري نشارك معكم الوصفات اللي قلتوا ليا ديال الفران. الشهيوات ديال الفران سوا الغدا سوا العشاء، وجبات هكا خفيفه سريعه ما فيهاش المكونات بزاف، وغير من الخضره واللحم ولا من الخضره والدجاج ولا الحوت ولا هاش تتخرجوا واحد الطبيله اللي زوينه واعره طب تتشهي. اهم حاجه اللذه المهم بلاتي كما قلت لكم فوتوا لي غير هذا النهار غنصيب الطاجين. مشهيه واحد الطويجين ونيت الراجل باغيه، وغنولي نشارك معكم هذوك الوصفات تيجيو زوينين بزاف بزاف بزاف. سيرتو ديال الفران، انا تتحمقني اي حاجه في الفران غنشاركهم معكم. واحد الحاجه اخرى على حسب الكونطوار، كنت قلت لكم لا عندها شي معلومه تقولها ليا. انا اللي جبت لكم معلومه البنات. هذاك النهار فاش سولتكم راجل قلب في التليفون لقى باقي عنده واحد النمره ديال واحد السيد مسؤول تما في الكونطوار، كنا تقدينا منه شي حوايج وبقات عندنا النمره. عيط لي قال لي كونطوار ما بقاش. سولو زعما واش في اخر يبقى ولا حولوه ولا فين داوه. قال لي حنا ما بقاش في المغرب كامل، حيدوه من المغرب كامل. ما عرفتش علاش الصراحه خساره. كانوا يجيبوا حويجات لي زوينين ماركه كاليتي، تيعطيك الكارانتي اي حاجه تبغيها تلقاها فيه. ولكن ماشي مشكل، كنت معوله على حتى من حاجه غناخذها من عندهم ان شاء الله زعما من هنا قدام، ولكن ماشي مشكل. ايوا البنات انا دابا جبت اللحم. خليتو يدي كونجيلا. غنشوف اشنو باقي ليا في الخضره. سالات ليا الخضره نهايه ديال الاسبوع عندي انا. اليوم ان شاء الله غدا ولا بعد غدا نمشي نتغدى. غنشوف اشنو باقي ليا في الخضره، نشوف اشنو باش غنصبو. الصراحه يلا طاحت عليا الفكره غير ديال اللحم بالبصله والزبيب، ولكن باقا ما متاكداش واش غنديروا. لا غنشوف الزبيب بعدا واش كاين. ايوا صافي البنات خليكم معايا حتى نشوفوا اشنو غنديروا في هاد الصبحيه.
المهم الناس دابا غنصايب الطويجين ديالي ديال البصيله والزبيب، وانا غنزيد عليه واحد البطيطه ليا ضروري ضروري. البطاطا البنات دايره بحال شي درة صغير، ما يمكنش نستغنى عليها في كاع الوجبات، حتى في كسكسو تنزيدها في الاخر، تتعجبني بزاف بزاف. في اللحم ديالي تقريبا كامل دوزتو البنات 3 شهور الاولى كامله يوميا يوميا بالبطاطا والحار. كنت ناكل البطاطا والحار، كانت تتحمقني بزاف، وما عطيتها مليحه. ما كنت ناكل حتى شي حاجه، هادشي اللي كان تيحلى عليا. المهم دوزتها بالبطاطا. هاد اللحم هي اللي غلظت لي. هي اللي تتزيد، هي راه تتزيد الوزن، سيرتو الا تكالت في الليل ومن وراه زعما الناس ديريكت، راه تزيد الوزن بشكل خيالي. فيها النشويات وهي بزاف. صافي البنات، غدا ان شاء الله غنمشي نتقدى الخضيره باش نولي بغيت نولي ناكل الخضره اكثر. الخضره مفوره ولا مطيبه في الفران احسن من هادشي كامل. ونولي حتى اللحم نفورو، نولي حتى الدجاج ندخلو الفران، ما بقاش ناكل المقليات بزاف. المهم غنحاول نحيد هذيك العادات السيئه والوجبات السريعه ولي بات والروز. المهم كاع داكشي اللي فيه اللي تيغلط، كاع داكشي اللي تيغلط، حقاش وليت نتزاد بواحد الشكل خيالي هاد الايام. تنحس بالوزن ديالي تيتزاد نهار على نهار. واخا تنحس براسي خفيفه، ما نكذبش عليكم، تنتمشى مزيان. نقدر نتسابق حتى مع شي واحد ماشي مشكل، ولكن تنحس براسي تنفخ غادي تنفخ. هذاك الشيء علاش قلت غنقص الماكله. واخا الماكله ماشي زعما تنبقى نغلق حتى نوقف والو، غير تنقب من غير الا مشيت عند الوالده ديالي، هي فين تناكل بحال تنكون مربوطه. خاص شي واحد زعما يطيب ليا، اما انا ماكلتي ما تعجبنيش. في الدار غير تنقب، واخا تنوجد، واخا تنحط، واخا تنصايب، والو البنات، غير تنقب وصافي. غير تنبغي ندير الخاطر راجلي زعما راني منساه في الماكله وصافي. قلت غنولي ناكل الخضره مفوره مع ولا في الفران ولا. مهم انا غنشارك معكم هذا الشيء. كنت صراحه غندير الماسك ديال الخرقوم. ولكن انا عندي خرقوم بلدي تيبقى عاطل اللون بزاف بزاف، وانا نقدر نخرج في العشيه وما بغيتش نخرج بوجهي صفر. عندي واحد الماسك زوين بزاف ديال المعكازات ديال الخرقوم. صراحه تيعطي واحد الاشراقه، واحد النضاره، واحد البيوضه، واحد اللون للوجه خطير. غير هو الا كان عندكم البلدي، هو من الاحسن يكون البلدي، ولكن راه تيصفر الوجه ماشي بغيتي واخا تغسليه باش ما غسلتيه هذاك النهار خاصو تيدوز يومين ديالو عاد تيحيد هذاك الصفوريه. غنخليه حتى نهار السبت ولا الحد ما نكون خارجه فين. دابا قلت غندير غير الماسك اللي تيعجبني النيت هو تيحمقني هو عنده واحد الفوائد كثيره للبشره، هو ديال الحامض والعسل الحر. تيعجبني هذا الماسك بزاف بزاف. الحامض تيكرم الحبوب البنات، عرفتوا الحبه اللي خرجت غير ديروا لها الحامض تتكرم ديك الساعه. ما تزيدوش مع الهضره، ما تبقاش تطولوا مع الحديث. المهم فوائد الحامض راه معروفين، لا هما ديال العسل غنقول لكم شي حويجات منهم.
واش الاخر تبارك الله راه. المهم بنات، الفوائد ديال الحامض راه معروفه وكثيره له، هو ديال العسل. الحامض كيعالج لينا حب الشباب وكيجدد لينا الخلايا وكيخلي البشره تعطي واحد الاشراقه، واحد اللمعان خطير، تخليها مشرقه ولامعه، وكيفتح البشره، تقلل من الدهون اللي تخرج لينا الحبوب، كينظف البشره من العمق، وكيحيد لنا الاثار ديال الحبوب اللي تكون قديمه، السكاتريس ديال الحبوب. مع المداومه بطبيعه الحال غيحيد من مره. الفوائد ديال العسل كيعطي البشره النعومه والنضاره، حتى هو كيعالج لنا تا هو البشور والسوء بوتور بوشور ولا انت في البوتور والشوائب اللي تكون في الوجه. كيقاوم لنا جفاف ديال الجلد وكيحيد. دابا غندوز ندير واحد المعلقه ديال العسل الحر. بالنسبه للوصفه اللي فاتت، الوصفه ديال الدقيق ديال الزرع، راه ممكن تحيدوا العسل ما ديروش الا ما كانش عندكم العسل الحر، بلا ما ديروه زعما راه ماشي مشكل. المهم غندير واحد معلقه تقريبا ديال العسل الحر، وغنزيد عليها الحامض صافي وغنخلط. شفتوني الحامض من الصباح وانا كندير لها باش تطلق ليا الماء ديالها مزيان. غنخلط وغنديرو للوجه بطبيعه الحال يكون نقي، ما يكون فيه حتى شي حاجه. ضروري يتغسل الوجه، وغتخليه، انا تنخليه من 20 دقيقه حتى 30 دقيقه. انا جميع لي ماسك تنخليهم من 20 دقيقه حتى 30 دقيقه، من غير الا كنت زربانه باش نديرهم غير 15 دقيقه. العسل جامد مع الحال البارد صافي كما قلت لكم البنات، تكون البشره بالنسبه ليا. ما تنحملش انا لي ماسك في الغسيل، ما عرفتش كيفاش يديروا ليا. هذا هو الماسك الوحيد اللي ما تنحس حتى شي احساس، تعجبني الحال فاش نديرو. عاود ترطبته بالمرطب ديالي بطبيعه الحال. اخر نقيطه هي اللي درت دابا، خاصني نشري شي واحد اخر ولا نبدل الماسك. واخا باقا ليا لاكام تقريبا فيها تقريبا نص خاصني حتى نساليها، ولكن ما كرهتش نبدلها صافي، طلعت ليا في راسي. بغيت نشوف شي وحده اخرى اللي تكون زوينه وتكون في المتناول بطبيعه الحال. مهم انا غنشوف باش ما كان غنرد عليكم. الا جرب شي وحده اخرى غنقول لكم كيفاش جاتني. اش بغنقول لكم اخر واحد السؤال اللي باقي تيجيني على حساب هذاك الزيت ديال الشعر البنات، راني دايره فيديو بالتفصيل والتدقيق عليه. الزيت ديال الثومه مع الزيوت كامل، ماشي الزيت، الثومه مع بزاف ديال الزيوت يتخلطوا يترقدوا، تيبقى واحد 10 ايام، من بعد تنوليو نشقوا بهم مره حتى جوج مرات في السيمانه في الشعر. ولكن اللي تيقرا واللي تيخدم نتوما راه غدير لكم حاله. انا الصراحه والله العظيم البنات هاد الوصفه راه تنديرها من سنين. كنت نديرها كل حد والغد لي تنمشي نقرا عندي عادي. ان فوا تنخرج من الدوش تنخلي شعري واحد ساعه ولا ساعه ونص وتنشفو بالسوشوار لشعري، تنخليه واحد فاش نخرج من الدوش نخليه واحد الساعه ولا ساعه ونص حتى تيبرد ليا راسي مزيان. عاد تنشفو بالسوشوار صافي تتمشي ليا الريحه، ما تبقاش ريحه الثومه تتنقص بعدا وهي غاده. ولكن البنات راه تيولي الشعر صحي اكثر 100%، تيولي بري، تيولي قوي، تيمبقاش تيطيح. واخا تصايبيه كل سيمانه 2 مرات في السيمانه ما تيتوقع ليه حتى شي حاجه. انا كنت من الناس اللي تنصايب 2 مرات في السيمانه، مره في السيمانه على الاقل. ما كان تيوقع لي الصراحه حتى شي حاجه، ما تيتشوط شعري، ما تيتقصف، ما والو. ولكن عاطيه الجهد بالزيوت مثلا
ما عمري دخلت ندوش وما درتش الزيت لشعري، اقسم لكم يمينا هادشي فاش كنت نقرا. اما دابا وليت معكاز واحد شويه، يلا رجعت تنعتني بشعري حتى ولا يطيح، حتى ولا شعلوا الضواء والحمري. وصافي البنات، هذا مكان، هذا هو الصباح كيفاش داز. ماشي دائما تيدوز هكا الصراحه. اليوم ساليت بكري وانا غنجلس نتفرج، مبقى عندي ما يدير، بقى تنتسنى غير نتغدى، راجلي يجي من الخدمه ونتغدى ونخرج ديك الساعه ولا نشوف اشنو غندير. كاين الصباح اللي تنفيق معطله، تنبقى غارقه في الشقه ديال الصباح. كاين الصباح اللي تيكون عندي ما يتقضى في الزنقه. كاين الصباح اللي ما تقدرش عقليا ندير حتى شي حاجه، تنبقى مغطى النهار كامل حتى الغدا ما تنطيبوش. والله العظيم سيرتو دابا في الحمل لاقيه السبه. مهم كل صباح وصباحو. هاد الايام تنحس براسي نشيطه وحيويه، في الحياه كما تيقولوا. مهم كل نهار ونهارو، كل صباح وصباحو. الايام ماشي ما تشابهاش، على حساب الكانه وعلى حساب الخاطر وعلى حساب الجو وعلى حساب بزاف ديال الحويجات. اش غنقول لكم الناس، هذا هو الاخر ديال الفيديو. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. ونقول لكم السلام عليكم وشكرا لكم بزاف بزاف، وتهلاو ليا في ريوسكم. باي باي.